وكيف كنقولوا ديما، اللي عنده عنده، والمغرب بكا رونالدو. من الاخر، راس l'avocat دارها، قال لك صفي النية وصفينا النية معاه واخا كنا خايفين. ولكن انا عندي واحد المشكله، هو علاش اخويا هاد القهاوي راه سيزاونه كل شوية 15 درهم، 20 درهم، ولات 40 درهم، ولا تقطع ال ticket ب 100 درهم. وتخيل دابا انت معاك في ال terrain ودايرين ال ticket فابور اصاحبي، ال terrain باش تفرج داروا ال ticket فابور. وتخيلوا معايا قطر، اللي قطر كتدخل عباد الله فابور، ومول القهوة وعباد الله 100 درهم. حتى واخا نكون غنشد المنصة ولا دير لي تلفازه بوحدي تجيب VIP، ديك الساعة قول لي 100 درهم، 100 درهم. تخيلوا معايا دابا خمسة الماتشات اللي لعبنا، ياك؟ خمسه الماتشات، كل واحد مرة بدات في الاول تسخينات عاديه، شوية سخنت الروسيطه، شوية ولا بال ticket، ما تدخلش بلا ال ticket وت réserver، ولا شوية راه ما نعرف فين غنوصلوا. الا كانت هكا، هاد الفلوس اللي كنا ضيعنا في القهاوي واقيلا كان مشينا بهم لقطر نتفرجوا فابور، وال ticket فابور ولا كيعطيو لعباد الله. ما فهمتش انا اخويا. ولكن على وجه راس l'avocat وصفي ودير النيه، احنا صفينا ودرنا النية ثانية. غير المهم بعدا مبابي تكيس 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 تكيس، حكيمي اجمع عشيرك اخي، جمع عشيرك، ما بقات نيه اخويا. الصحبة خليها عندكم في فرنسا، في باريس سان جيرمان. هما دابا ادوز اللي عفط على ابوه، لقيتي قدامك جمعوه بنص. اشوف خو الصفراء ما تخش الحمراء. هاني مبابي بعدا شد ديالنا غير مبابي ورجع مشاريع. اما غريزمان كاين مولاه، عمول النية يربح. يا ربي يا ربي نجيبو هاد فرنسا.